Yuk, dukung UFIT TV dengan belanja di UFIT Store. www.ufitstore.com. وقد علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الله لا يقبل العبادة إلا إذا كانت قد جاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. وكان صلى الله عليه وسلم يردد على منبره في خطبه: فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم أن السلامة من الفتن والنجاة عند الاختلاف إنما هي في التمسك بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلا نجاة للأمة عند الاختلاف إلا في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذا كان السلف يقولون: إن السنة هي سفينة نوح. قال صلى الله عليه وسلم: فإن من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. نحن أيها الإخوة في هذا الزمان نرى اختلافا كثيرا بين المسلمين، نرى فرقا ونرى جماعات كل منهم يزعم أنه على الحق ويدعو إلى ما هو عليه. ما السلامة؟ ما النجاة؟ من هم أهل الحق؟ من هم الفرقة الناجية؟ بين لنا ذلك النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: فعليكم بسنتي. النجاة في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. بأي فهم؟ بفهم السلف الصالح رضوان الله عليهم. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا عليها، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ. أيها الإخوة، إن النية الطيبة مع البدعة لا تغير من قبحها شيئا ولا تغير من حكمها شيئا. كثير من إخواننا المسلمين الذين يفعلون البدع إذا نهيناهم عن هذه البدع قالوا: قلوبنا طيبة، نياتنا صالحة، نريد أن نعبد الله، نريد أن نتقرب إلى الله. لماذا تحولون بيننا وبين عبادة الله؟ ونحن نقول لهم: والله إنا لا نحول بينكم وبين عبادة الله، ولكن نحول بينكم وبين مكائد الشياطين. انظروا عباد الله، ثلاثة من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتون إلى بيوت النبي صلى الله عليه وسلم فيسألون عن عبادته، فلما أخبروا بها كأنهم تقالوها، لا لأنها قليلة من النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما قالوا: إن النبي صلى الله عليه وسلم قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، ونحن مؤاخذون بذنوبنا. فقال أحدهم: أما أنا فأقوم ولا أرقد، أي أقوم الليل ولا أنام أبدا. وقال الآخر: أما أنا فلا أتزوج النساء. وقال الثالث: أما أنا فأصوم ولا أفطر، أصوم الدهر كله ولا أفطر أبدا. فلما لقيهم النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنتم الذين قلتم كذا وكذا؟ قالوا: بلى. قال صلى الله عليه وسلم: أما إني أقوم وأرقد وأصوم وأفطر وأتزوج النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. الله أكبر يا عباد الله. لو تصور المبتدع هذه الجملة لانزجر عن بدعته. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: فمن رغب عن سنتي فليس مني. يقول هذا لمن؟ لثلاثة من الصحابة هم من صحابته
صلى الله عليه وسلم ونياتهم طيبة، لكنهم أرادوا الزيادة على ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني. فكل مبتدع يبتدع بدعة يدخل في قول النبي صلى الله عليه وسلم: فمن رغب عن سنتي فليس مني. أفلا يحق لنا عباد الله أن نأمر بتجريد الاتباع لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن ننهى عن البدع؟ إننا والله لنحب أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ونخاف على أهلنا من الزلل والوقوع في مكائد الشيطان وفعل ما يغضب الرحمن. ولا شك أن البدع يحبها الشيطان ويبغضها الرحمن، ولذا قال السلف: البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. البدعة أحب إلى إبليس من المعصية. فعلينا أيها الأحبة أن نجرد اتباعنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن نحذر أحبابنا وأقوامنا، وأن نحذر من ينتسبون إلى الإسلام من البدع المحدثات. فلا خير ولا عزة ولا نور ولا كرامة ولا وحدة إلا في اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم.